السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد وجولة جديدة في اكسيون. الاربعاء 5 نوفمبر 2025. اجيو تشوفوا معايا التخفيضات والجديد اللي حطوه في هذا اليوم هذا، لانه كل اربعاء في الاسبوع تيحطوا الجديد وكيديروا واحد التخفيضات اللي خيالية. والجديد البنات في اكسيون هو هاد lisseur هادي ديال الشعر، واعرة شي حاجة زوينة. دايرين هاد lisseur هادي دايرة 12 اورو و95، ودايرين فيها حتى هذيك اللي كتبوكلي الشعر البابيليز كيما كتلوي الشعر، زوينة يا البنات، شي حاجة واعرة. والثمن كيف ما تشوفوا مناسب. وكاينه حتى هذيك المشطه اللي كترولا هكا و en même temps كتصايب لكم الشعر وكتنشفوا. همزه واش من همزه يا البنات، شي حاجة رخيصة وزوينه. انا كنت déjà شاركت معكم pack فيه 3 ديال البياسات، اما هذه كل بياسه بوحدها، ولكن راهم واعرين وان شاء الله يعجبوكم. وحتى الثمن كيف تشوفوا راه ماشي غالي. وهاد les bonnets اللي déjà شاركت معكم، وغنضرب لكم واحد الدويره les accessoires، شي حاجة زوينة البنات. شوفوا لي هنا 2 اورو 99 حلقات، هادو اورو 89. كاينين المقابط ديال الشعر، كاين هاد الحلقات يعني باكية فيها بزاف، كاين ما يدار. ولكن الصراحة انايا بالنسبة لهاد الشيء ديال les accessoires ديال اكسيون عمرني جربته، ولكن الناس جربوه وكيقول لك زوين تيشكروه. وهذا الماسك هذا ديال الشعر اول مرة كان نشاركو معكم، ديال اورو 99، هذا ديال ال coco وبحال شكل يعني ميدم شوية. وكاين هذاك ديال l'avocat، هذاك déjà كنت شاركته معكم. وكاين هذا ديال ultra doux بزيت الافوكادو، حتى هو زوين. المهم هادو كلهم les masques ديال الشعر 4 اورو و46. وهاد الزيوت اللي déjà كنت شاركت معكم، كاين شي حاجة باقا ما شاركتهاش معكم ان شاء الله في فيديو قادم. كاينين les sérums ديال الشعر ديال الوجه، المهم كاين بزاف. هنايا غادي نوريكم هاد les bandes، هادو déjà انا شاريه منهم 4 اورو 79، وكاينين حتى ديال اليد. كاينين هاد الباندات هادو البنات. وهاد les crèmes déjà شاركت معكم ديال الام المفاصل، واعرين بزاف. رجعوا الفيديو اللي قبل وغادي نتلقاو معلومات عليه، وراني شرحته وصفته في الفيديو الفوائد ديالو. هنايا درت البلاصة ديال الماعن، شوفوا لي هاد المعلقات شحال زوين، انا خايده منهم argenté. ودابا بان لي هاد ال doré حاطين فنين، ال doré ديالهم واعر، اورو و59 4 ديال المعلقات. وهادو 4 ديال المعلقات دايرين اورو و79. وهادو style اخر زواقه اخرى حتى هي اورو و79. المواس كذلك 4، يعني كل 4 البياسات اورو و79، فنين البنات. وهاد الصفايات هكا ديال هادشي ديال المعلقات، هذيك ديال المسمن، يعني كاين ما يدار البنات. هداكشي ديما محطوط على طول السنة، يعني ما تغير فيه والو. وهاد المقص ديال الكوزينة، شوفوا هادو 3 ديال المقوسه زوينين عجبوني، فيهم الالوان، هادو 3، واحد كبير وهادوك 2 صغار، شي حاجة زوينة. وهاد الشيء ديال العود اللي واعر واعر بزاف تيعجبني. شوفوا لي هاد ال plat ديال العود ديال الخشب واعر، داير 99 سنتيم. كاين هذاك ال ovale وكاين الداير، صراحة واعرين وثمن مناسب. وكاين هذه حتى هي كبيرة شوية ولكن ثقيلة، هذه دايرة 2 اورو و99. وكاين هذوك المربعين، يعني كاين اشكال اللي زوينة بزاف. لان راك شفتوا دابا العود ولا هو style اللي ولا دابا تحطي هكا في الطبلة تيعطي منظر زوين في الطبلة ديالكم. وهاد القطارات البنات déjà كنت شاركتهم معكم حتى هما زوينين. وهاد الترموسات كاينين اشكال وانواع ديال هاد الترموسات البنات، كاينين هادوك ديال inox، كاينين هادوك اللي فيهم ال brillant، عجبوني بزاف البنات، دايرين 8 اورو و95. وهنا جيت نضرب لكم واحد الدويره البلاصة فين كاينين الاقلام المدرسية. شوفوا لي هنا هاد les feutres فيهم 48 واحد، دايرين 3 اورو و99. يعني جميع الالوان تلقاوهم فيهم زوينين البنات. اللي بغى هكا يحفز وليداتو على الرسم شي حاجة زوينة وكدي ليهم، يعني راه فيهم جميع الالوان كيف ما قلت لكم، وواحد الكمية اللي كثيرة. شوفوا لي هاد القلم شحال زوين، داير 99 سنتيم، وراه فيه بزاف ديال الاشكال البنات، يعني فيه هاد ال rose، فيه المهم بزاف ديال الشكيلات وبنفس الثمن. المهم بالنسبة للاقلام وداكشي ديال المدرسة كاين اثمنه اللي مناسبة، وكيبقى دائما كما قلت لكم على حساب ال qualité وصافي. شوفوا لي هنا هاد الاقلام الرصاص، 6 ديال الاقلام الرصاص دايرين اورو و85. هنا جيت نوريكم هاد السبنيات هادو اللي كيف ما تنقولوا حنا شي حاجة ديكور، كتحطوها هكا فوق الطبلة كيعطي واحد المنظر زوين فوق الطبلة ديالكم. شوفوا هذه فنه مخدومة زوين، هذه فيها الالوان، فيها ال gris، فيها الباج، فيها واحد اللون بحال الذهبي، وفيها حتى الكحل. شوفوا لي هذه بحال بغيتو تقولوا منجوجه، يعني بحال. منجوجه حتى هي زوينه، وهذه فيها ال brillant حتى هي زوينه، دايرة اورو و99، وكاينين 2 الاورو 99. شوفوا لي هذه بحال شكل بلاستيك ولكن راها قاصحة البنات وزوينه، وهذه على شكل مربع حتى هي هكا مشبكه، حتى هي زوينه، هذه ديال البلاطويات البنات. هنايا جيت للبلاصه فين كاينين هكا البزيطمات، داكشي ديال الصيكان صغار، شي حاجة زوينه. شوفوا لي هاد البزيطمات شحال فنين، شوفوا لي هاد الالوان، شوفوا لي الا بغيتو تبرعوا مع راساتكم، شوفوا لي شي حاجة واعره. هنايا هذا الباج، شوفوا شحال فن ومخدومين خدمة زوينه، دايرين 5 اورو و99. هاد الماركة هذه اللي وريتكم، شوفوا هذا فيه الكحل وفيه الباج وفيه داك الاحمر غامق. غير اللي ما بغاتش تهلا في راسها البنات، شي حاجة زوينه، هادشي كيحمق. انا صراحة بالنسبة للبزاطم تناخذهم من اكسيون. شوفوا لي هذا على شكل بزطام و sac وعنده ديك السميطه ديالو، صغيور ومطيور كيف ما تنقولوا، داير اورو و49. فيه هاد l'orange وفيه حتى الباج وفيه الكحل وفيه ال marron، فيه ربعه ديال الالوان كيحمقوا البنات، شي حاجة واعره. وشوفوا السميطه ديالو، يعني شي حاجة زوينه. وكاين حتى هذا rose ولكن هذا ما فيش السمطه، هذا غير بزيطيم عادي صغير. وفيه حتى الباج كيف ما تتشوفوا. كاين هاد الشكل هذا هو اللي تناخذ بزاف، هاد ال marque هادي تناخذ فيهم الكحل الباج، زوينين، دايرين 2 اورو و99. وهادو اللي وريتكم في الاول كيف ما قلت لكم 5 اورو و99، راه كاينين الالوان فيهم كيف ما قلت لكم. المهم غنضرب لكم واحد الدويره في جهة البانطوفات، راه كنت شاركتهم معكم في الفيديو اللي قبل. شوفوا لي بقاو جوج ديال البانطوفات في هذا الشكل هذا اللي قلت لكم. انا déjà كنت خديت الباج ديالها، وهذا الباج هذا راه فيه غير قياس 36، يعني ما كاينش القياسات، يعني كيطيروا بهم البنات حيت واعرين وصدقوا زوينين، والسميله ديالهم فنه، وعاد زيد راه سخونين بالنسبة لهذا الجو. هنايا غنوريكم واحد البيجامات حطوهم سخانين البنات، زوينين، 12 اورو و99، بقى فيهم غير ال S وال M وكنظن كاين حتى L. هذا الشيء اللي بقى فيهم هزوهم، يعني طاروا بهم حتى همايا، شي حاجة زوينة ودافيه وسخونه. ملي كيصيبوا شي حاجة كما كنقولوا شي هميزه ما كتبقاش. وكاين هاد style هذا شوية خفاف، دايرين 10 اورو و99، فيهم الباج وفيهم ال rose. وكاينين هاد البينوارات حتى هما فنين، دايرين 10 اورو و99، واصل لهم ال taille حتى ال XL. وهنا هاد البلاصة بالنسبة للملابس الداخلية ديال النساء، تقاشر، اي حاجة تتلقاوها هنايا. وصلت معكم لاخر فيديو، شكرا لكم بزاف على المتابعة وبسلامه عليكم.